كنظن بان انا زنيتي من حقه انه يقلب على فلوسه، غير ماشي من حقه انه يلوم الناس على انهم حكا كان خدام في الرجاء ودار الرجاء. oui كنت خدام في الرجاء وما تخلصش 8 شهور ومشيت دعيت الرجاء، وإلا قدر الله عاوتاني وجا الوقت وخدمت عاوتاني في الرجاء وما تخلصش، غنعاود ندير نفس المسطره، لان هذاك حقي، لان كنت عندي واحد العمل موجب واحد العقد. ما قلتش انا فلوس حرام ماشي حرام، حرام تكلم عليها هو. وهاد الفلوس اللي كيتكلم عليهم دابا انا زنيتي راه شق كبير منهم ديال عهد البدراوي، وما دات حتى شي علاقة في عهد البدراوي. علاش ما يقولش حرام؟ لا راه دوك حرام ما خصنيش نديهم، راني ما نفست فيهم حتى شي علاقة. علاش؟ وعلاش دابا زنيتي ها هو مشى هما بركوه deuxième في المنافسة اللي مشى على قبلها، وراه فلوس حرام دابا غيدي زنيتي. ماشي حرام انه مشى ما كيلعب بطوله، ما كيلعب كاس اسيا، عام ريح وكيتخلص، وهذا هو الحرام بعينه. الا بغينا نمشيو بالمنطق ديال زنيتي راه تجاوز بزاف ديال الامور. لا زنيتي مني كان قائد فريق الرجاء الرياضي راه كاين فرق بين قائد وقائد، وراه قلت لي ديك المرة انا غادي نسولها، انا نطرح ليها سؤال، علاش تحيدت لك الشرف في ايامات يعني البدراوي وكاريدو؟ ياك كاريدو مدرب اسباني محترف ما كيعرف، علاش حيد لك capitaine ديك؟ وعلاش عطاوه البدر بانون؟ وفين كانوا كيديروا الاجتماعات اللي كانت كدير فيهم الانقلابات على رشيد الطوسي وعلى والاضرابات؟ انا جاوبني غير السؤال، اش من دار كانوا كيديروا فيها هاد الاجتماعات؟ الا بغى السي زنيتي ندخلوا معاه في هاد الشيء راه ندخلوا معاه وعطى الله ما يتقال.